أيها السادة، كلمة الوعظ والإرشاد فضيلة الشيخ زكي رضا فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يا رب لك الحمد العظيم لذاته حمدا وليس لواحد إلاك، يا مدرك الأبصار والأبصار لا تدري لكنهه إدراكا، إن لم تكن عيني تراك فإني في كل شيء أستبين علاك، يا منبت الأزهار عاطرة الشذا، هذا الشذا الفواح نفح شذاك، يا مجري الأنهار عاطرة الندى، ما خاب يوم من دعا ورجاك، اقصد إلها كريما في عطاياه، ما خاب عبد بوقت الضيق ناداه، قل استعنت برب لا شريك له، رب العباد لطيف في خفاياه، من غير ربك عند العسر تقصده، فالعسر يسر بلطف الله تلقاه، إني التجأت بباب الله من وجع، يا سعد من بث للرحمن شكواه، هذه المناجاة للرحمن أرفعها، ومن سواك يجيب العبد رباه، أمن يجيب المضطر إذا دعاه، ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فيا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام، دعوناك دعاء المضطرين في هذه الليلة الطيبة المباركة، أن تتغمد أمنا المتوفاة بواسع رحمتك يا أرحم الراحمين، وأن تجعلنا في هذه الليلة من عتقائك من النيران يا رب العالمين. وأصلي وأسلم على خاتم أنبيائه ورسله الصادق الوعد الأمين، سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه والتابعين إلى يوم الدين، وبعد. عباد الله، نحن في حاجة في هذه الأيام إلى أن نتعرض لنفحات رب العالمين، والنبي صلى الله عليه وسلم قد قال: أيها الناس، إن لأيام دهركم لنفحات فاغتنموها، وفي رواية فتعرضوا لها. وقد صعد النبي عليه الصلاة والسلام ذات يوم على المنبر، ووقف عند الدرجة الأولى، ثم أمن، ووقف عند الدرجة الثانية وأمن، وعند الدرجة الثالثة وأمن. فلما انتهى النبي عليه الصلاة والسلام من خطبته ومن صلاته، استقبله أصحابه وقالوا له: يا رسول الله، لماذا وقفت عند الدرجة الأولى وقلت آمين آمين آمين، وعند الدرجة الثانية كذلك، وعند الدرجة الثالثة؟ فقال النبي عليه الصلاة والسلام: أتاني جبريل عليه السلام وقال لي: يا محمد، خاب وخسر، خاب وخسر، خاب وخسر. قلت: من يا أخي يا جبريل؟ قال: من أدرك رمضان ولم يغفر له. فلما كنت عند الثانية
أتاني جبريل وقال يا محمد خاب وخسر، خاب وخسر، خاب وخسر. قلت من يا أخي يا جبريل؟ قال من أدرك أبويه ولم يغفر له. فلما كنت عند الثالثة قال خاب وخسر، خاب وخسر، خاب وخسر. قلت من يا أخي يا جبريل؟ قال من ذكرت عنده ولم يصلي عليه. فلا تشقى ولا تكن من أشقى الناس، فالسعادة بين يديك. لماذا يا عباد الله؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم أخبرنا أن لله في كل ليلة من ليالي رمضان عتقاء من النيران. فهذا السؤال أوجهه لنفسي في شخصكم: هل كتبنا الله في هذه الليلة من عتقائه من النيران؟ بمعنى أي اسم لك عند الله؟ اسمك ايه عند الله؟ ولا تستهون في هذا، فالإنسان منا حتى يضاف لاسمه حرف وهو حرف الدال يعاني الأمرين: انتهي من المرحلة الجامعية ثم التمهيد للماجستير والماجستير وبعد ذلك الدكتوراه لكي يتحصل على حرف الدال. يقال له يا دكتور في كم سنة؟ يعني 10 20 30 سنة 50 سنة هتنادى بيا دكتور، وبعد ذلك ستموت، والاسم الحقيقي لك هو ما يسطر عند الله تبارك وتعالى. فأي الأسماء لك وأي الأسماء تنادى بها يوم الدين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. عباد الله، هذا المعنى الذي أنقله على أذان حضراتكم جميعا استحضره سيدنا أبي بن كعب رضي الله عنه، وذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم نادى عليه وقال له يا أبي إن الله أمرني أن أقرأ عليك لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب. سيدنا النبي بينادي على واحد من أصحابه وقال له رب العالمين أمرني أن أقرأ عليك سورة البينة. يبكي سيدنا أبي. عارف بكى ليه؟ عشان قلبه حي، وربنا توعد ذا القلب القاسي فقال فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله. ممكن يشوف الموت بعينيه وقلبه قاسي، القرآن بيتلى وقلبه قاسي، بيشوف المرضى وقلبه قاسي، واحد بيموت قدام عينيه وروحه بتطلع ويفارق العز، فارق منصبه وأولاده، فارق أهله، ومع ذلك قلبه قاسي. انت اوعى تفتكر ان الموعظة هتنفع مع ده. الموفق يا عباد الله من وفقه الله. واحد ممكن حياته كلها تتغير بكلمة، حياته كلها تتغير بكلمة، وربنا رحيم. يعني مثلا سيدنا الفضيل بن عياض مر على رجل سكران مخبول، قد من سكره خرج الزبد من على شفتيه، لكن هذا السكران يقول الله الله الله. وحد الله وصلي على رسول الله. واحد يا جماعة اسمه سيدنا الفضيل بن عياض ماشي في الشارع، وهو في الطريق ما توحد الله. يا سيدي، هو الكلام ده لمين؟
سيدنا الفضيل بن عياض في طريقه وجد رجلا قد خمل من السكر، سكران، وقد خرج الزبد على شفتيه، لكنه يقول الله الله. سيدنا الفضيل استخرج منديلا من جيبه وأزال الزبد منها على هذه الشفتان، هاتان الشفتان التي تذكر اسم الله. بيستحي يعني واحد سكران وبيقول الله، فطهر ايه بقه ثم ذهب لقضاء حاجته. صاحبنا السكران ده بعد أن استفاق من سكره قص عليه القوم الذي قد جرى. قالوا له انت سكران، عدى عليك شيخنا فضيل ولقيك سكران وبتقول الله فطهر بقك من الخمر. قال والله لن أعود إليها مرة ثانية استحياء من الفضيل. عاد الفضيل إلى بيته فإذ به في المنام يرى الملك، في ملك أتاه في المنام وقال له يا فضيل طهرت لسانه من أجلنا فطهرنا قلبه من أجلك. قضية أن قلبك يكون طاهر، مش القضية في هيئتك ولا القضية في أولادك وعزوتك، قضية في القلب. قال النبي عليه الصلاة والسلام أيها الناس إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم، فعليك أن تشغل نفسك بنفسك وأن تعمل على إصلاح قلبك. فإبراهيم فما إبراهيم الذي كان أمة، إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا. إبراهيم فما إبراهيم عليه السلام الذي اتخذه الله خليلا. قال ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اعمل يا مسلم يا عبد الله على إصلاح قلبك ولا تشغل نفسك بالناس، فالناس لهم مقاييس الله بها عليم، ورب الناس له مقاييس. قد تسمع أنت عن حسن الختام، وهكذا نقرر حسن الختام هي مكافأة نهاية الخدمة. لو الدفتر بتاعك والملف بتاعك خدمتك كلها ما فيهاش علامات حمراء ربنا هيوفقك لحسن الخاتمة. إنما القضية بقى في الغيبة والنميمة وقعدات بتنفض على ألسنة الخلق، دي بيعمل ودي بيسوي ودي بيبني ودي بيقدم ودي بيأخر. قال النبي عليه الصلاة والسلام لا يدخل الجنة نمام، ونوع النبي عليه الصلاة والسلام لهذا المعنى لا يدخل الجنة قتات. قيل من القتات يا رسول الله؟ قال النمام. وقال النبي عليه الصلاة والسلام إياكم والحالقة، لا أقول أنها تحلق شعر الرأس لكنها تحصد الأعمال الصالحة، إنما هي الغيبة والنميمة. وقال علي الدقاق رضي الله عنه عجبت ممن يفعل الصالحات وهي في ميزان غيره، في كفة غيره. واحد بيصلي وبصوم ممكن كل سنة عمر، وممكن يوفق كذا مرة للحج، ممكن يتصدق ليل نهار، كل الأعمال دي ممكن تكون فين؟ في كفة غيره. ليه؟ لأنه لما احذر. وأختم بهذا، قلت لكم لا تشغلوا أنفسكم برضا الناس، فالناس لهم مقاييس في هذا الزمان لن ولم تغير، وهي اللي معاه جنيه هو اللي سايق، اللي معاه منصب هو اللي فوق. لا تقول بقى علم ولا تقول بقى أصيل مش أصيل، لا لا، معاك فلوس هتسود، دي في مقياس الناس. معاك فلوس اتفضل جو،
معاك فلوس قوم من هنا تعال هنا. كلامنا الكل وكله يركز. تعال في المداهرة. طب حالي انا ايه وانت بتقاومه من جنبي كده وتعالى انت مش قدرت الاحساس ده. انما العصيان اصبحت كما تعلمون قابلنا عشان اقابلك، نلعب باوجاع الناس. انما في القديم كان لا يقوم على العزاء الا ذا الجر اللي هو صاحب البلوى، واللي عايز يقف نبقى نقف في الصف. واضح؟ انما النهارده انا عندي عزا هقف عشان اقابلك لما اروح تقابلني. انما مقياسهم الجنيه وبس. كما قال الشاعر: من يملك درهمين تعلمت شفتاه انواع الكلام فقال، وتقدم الفصحاء فاستمعوا له ورأيته بين الورى مختالا، لولا دراهمه التي في كيسه لرأيته شر البرية حالا. إن الغني إذا تكلم كاذبا قالوا صدقت وما كذبت محالا، وإذا الفقير تكلم صادقا قالوا كذبت يا هذا وقلت ضلالا. إن الدراهم في المواطن كلها تكسو الرجال مهابة وجلالا، فهي اللسان لمن أراد فصاحة وهي السلاح لمن أراد قتالا. دي في مقاييسنا إحنا، لكن مقاييس رب العالمين إن أكرمكم عند الله أتقاكم. المقاييس التي نوزن بها عند الله: الناس لآدم وآدم من تراب. ألا لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على أعرابي إلا بالتقوى والعمل الصالح. فاعمل يا مسلم يا عبد الله على أن تحقق التقوى في نفسك، فكل حي سيموت، ليس في الدنيا ثبوت، حركات سوف تفنى ثم يتلوها خفوت، وكلام ليس يحلو بعده إلا السكوت. أيها المسلم كن لي ما هذا الصمود، أين أملاك كانت لهم في كل أفق ملكوت، قد زالت التيجان عنهم وقد خلت تلك التخوت. إنما الدنيا خيال زاهل ليس للمرء فيها غير تقوى الله قوت. رزقنا الله وإياكم التقوى والإخلاص في السر والعلن يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل قيامنا، اللهم شفع فينا الصيام والقيام، وشفع فينا القرآن، وشفع فينا حبيبنا محمد خير الأنام. كما نسألك يا رحمن يا رحيم بأسمائك الحسنى وصفاتك المثلى أن تتغمد الراحل الكريم بواسع رحمتك. اللهم إنا نشهدك وأنت رب العالمين وأنت أعلم بكلامي أنها كانت محبة لأهل القرآن، فنسألك يا رب العالمين أن تجعل هذه المحبة لأهل القرآن، احشرنا وإياهم مع أهل القرآن يا رب العالمين، مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم يمن كتابها ويسر حسابها وجاف الأرض عن جنبيها يا رب العالمين. اللهم كن مؤنسا لها في قبرها يا رب العالمين، أبدلها أهلا خيرا من أهلها وجيرانا خيرا من جيرانها. اللهم مد لها في قبرها مد بصرها، واجعلها في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود. اللهم اجعل لها فاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.